تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأنوران على سيدنا وسندنا وإمامنا وقدوتنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وأهل بيته وعلى كل من تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أنا أحييكم بتحية الإسلام. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها السادة الحضور والحفل الكريم، أود في البداية أن أرفع أسماء آيات الشكر والامتنان للقائمين على أكاديمية حجة الإسلام الأولى من نوعها، التي تقوم بالمهمة العلمية المباركة المتمثلة في تحقيق التراث الإسلامي العلمي الهائل الذي خلفه لنا علماء دار العلوم بديوبند، ثم ترجمته إلى لغات عالمية أخرى لها مفعول سحري في أذهان الناس في زمننا هذا، وذلك لأنهم أتاحوا لي هذه الفرصة الطيبة بأن أقدم أمام هذا الثرح الممرد من قوارير علوم الدين والشريعة وثلة من المفكرين ملخصا لدراسة علمية حول رسالة قيمة صغيرة الحجم وعظيمة النفع والفائدة بعنوان إيناس بإتيان عليه السلام للعلامة العلم المحدث الجليل والعالم محمد أنور شاه الكشميري رحمه الله وتغمده بواسع رحمته ورضوانه. أيها الأفاضل، هذه الرسالة مكتوبة بأسلوب علمي رثين يعتمد على نقل نصوص من التوراة والإنجيل والقرآن ومن كتب تفسيرية مسيحية ومن مؤلفات لعلماء المسلمين القدامى في إثبات بعض القضايا المهمة التي تتعلق بالعقيدة الإسلامية وأصول الدين، وإظهار تحريفات النصارى في الأناجيل في تلك القضايا المهمة، مما جعل هذه الرسالة العلمية مصدرا مهما للباحثين في مقارنة الأديان وإثبات نبوة محمد صلى الله عليه وسلم من خلال البشارات الواردة في الكتب السماوية. والجدير بالذكر هنا أنني حاولت قدر المستطاع أن أحصل على زمان كتابة هذا البحث، فما وجدت تاريخه ولا مناسبة كتابته، غير أن المتخصصين في تراث الإمام محمد أنور شاه الكشميري رحمه الله يؤكدون أن معظم رسائله الصغيرة ومنها هذه الرسالة إيناس كتبت في الفترة التي اشتد فيها خطأه العلمي، وذلك على الأغلب بين عام 1340 و 1352، وهي المرحلة التي كثرت فيها أبحاثه الدقيقة. والله كنت أريد أن أسرد أمامكم هذه المقالة كلها، ولكن الوقت لا يسعني بأن أقدم أمامكم كلها. إن شاء الله سوف تقرؤون في عندما تتبع هذه المقالات إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.